مكينة، شوفها، هاي المجاري يسوونها جواها صبة، شوف جواها صبة جفت، جواها صبة. هسه حفرنا يمكن 6، هسه راكم بعد. او هاي وحدة شباب، او هاي وحدة، هاي دو الدرج، هذا المحل. شوف جد شباب، وهاي وحدة، يعني صارن 3. هذا محل يصير شباب. هاي وحدة، هاي وحدة عريضة كلش. شوف الرمل ايش قد طلعنا شباب. بنات العباس هاي عربانتين مالت ماكينة شباب. هاي وحدة بعد ما كمل، بس هاي راح نكملها ان شاء الله باكر. باكر راح نكمل. هسه قاعد ارش عليها ماي لان تراب.